ازيكم يا اطفالي؟ ازيكم يا اصحابي الحلوين؟ عاملين ايه النهارده؟ النهارده احنا جايين علشان افوتكم رحله حلوه قوي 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 قوي. انا من الناس اللي بحبها جدا. رايحين فين يا اصحابي؟ رايحين حديقه الحيوان. حديقه ايه؟ الحيوان. طيب احنا كلنا بنحب الحيوانات وخاصه الحيوانات المسالمه الحلوه. مش بتعمل لنا اي حاجه. طيب مين فينا يا اصحابي ما بيحبش الزرافه؟ كلنا بنحب الزرافه الحلوه. طيب سيلا ايه اكتر حيوان بتحبيه في الحيوانات اللي موجوده في الغابه؟ ده انهي النمر ولا الزرافه الحلوه؟ لا ده اللي هو ايه ده؟ النمر. طيب النمر ده حيوان مفترس ولا حيوان مسالم؟ مفترس. حيوان ايه؟ مفترس. يعني بيعمل ايه؟ ياكل. طيب حمزه ايه اكتر حيوان بتحبه في الحياه الموجوده في الغابه؟ الله، ليه يا حموزه حيوان الفيل بتحبه؟ علشان مسالم. برافو عليك. عارف يعني ايه مسالم يا حموزه؟ يعني مش بيأذي حد خالص، عشان كده احنا كلنا بنحب الفيل. طيب الفيل يا حموزه بياكل ايه؟ بياكل الحشائش. بياكل الحشائش. برافو عليك. اكله كده. عشان كده انت يا حموزه انت وبتروح الحديقه بتاخد معاك ايه؟ بتاخد معاك اي عشب عشان تاكل الفيل. طيب الفيل بيشرب منين يا حموزه؟ من الزلومه. الله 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 الله، ايوه بيشرب من الخرطوم، عشان كده سميناه الفيل ابو زلومه. الفيل ابو ايه؟ زلومه. طيب بابا انا بحب الزرافه. نيجي بقى سيلا كانت بتقول لي دايما ان هي بتحب الزرافه الحلوه. ليه يا سيلا بتحب الزرافه الحلوه؟ ليه؟ ليه بتحب الزرافه؟ عشان ايه؟ عشان هي رقبتها ايه؟ طويله. رقبتها طويل. لا برافو عليكي. طيب يا سيلا هي بتاكل ايه الزرافه؟ انت ورايحه الغابه بتاخديها معاكي. بتاكل ايه؟ بتاكل ورق الشجر. برافو عليكي. شطورة يا سيلا شطورة. ايه تاني موجود في حديقة الحيوان يا حلوين؟ ده اسمه ايه ده؟ لا ده. طب ماما اسمه ايه ده؟ ماما. فرس النهر. فرس النهر يا حلوين. هو جميل قوي قوي. برافو عليك. عشان كده اسمه فرس النهر.